خلينا نبداو من الاول سي المنجي، الاختيارات بصفة عامة مش للمقابله، نحكي لل stage، لثلاثة مقابلات، هل هذم افضل ما عندنا؟ هو اليوم راهو هو les journées FIFA، راهو مش من السهل اليوم هذا باش تلقى معناها des équipes faciles حتى au niveau africain. donc انا نقول اللي الاشكال الكبير في تونس هو ما قعدناش نستغلوا الكفاءات، نحطوا ديما شخص معين اللي ما يفهم حتى شيء في الكورة باش كل شيء نقولوا له وسام العابدي قلقنا parce que c'est un grand joueur، un grand international، يفهم الكوره، ما نحطلوش. la différence par rapport à l'Europe، انا عشت وانا j'ai eu la chance de connaître Joachim Löw، و d'ailleurs بعثوا لي message اللي هو بعث لي السلام، هاي موجودة من المانيا، هتنقول لك علاش عرفت عليه، باش نوريك la remise en question اللي احنا ما عندناش، ماهيش موجودة هنا. واليوم النوادي زاده يلزمها هي elle prend en compte العمل هذايا. la preuve، on a plus de jeunes معناها de talent. اليوم l'équipe nationale presque un joueur ولا deux joueurs يلعبوا ينشطوا في الدوري التونسي. يواكيم لوف انا تعرفت عليه وقت يلعبوا طحنا ضد مع سيون، ضد l'équipe هذيا، ومن بعد ماخذ ال minimes B وقت اللي كلات 4-0 98، انا نحكيها لك، ضد كرواسيا، l'équipe d'Allemagne. بعدها en 2004 عيطوا ليواكيم لوف باش يولي l'adjoint تاع كلينسمان. 2006 ولا هو l'entraîneur principal. باش يوريك معناها شنو هو. شوف، 2010 هو، 2014 هو، قبل Coupe du monde 2014 عملوا له prolongation de contrat. ايش تحب تقول سي منجي؟ parce que اختيارات. خاطر باش نفسر لك la stabilité de 10، un programme. 10 سنين. ايش نقول لك، en 98 باش يتفرجوا على سويسرا، احنا monsieur je sais tout، اريغو ساكي جا لتونس هنا، حتى entraîneur ما مشى شاف اريغو ساكي، مشيت انا شفته، je ne suis pas entraîneur. donc par نوريك معناه يوريك التونسي يقول لك باش يعلمنا اريغو ساكي. 98 يعملوا réunion avec les clubs pendant 2000، en l'an 2000، عام 2000، ويمشيو يتفرجوا في كلير فونتين وسويسرا comment faire، وعملوا un programme. قالوا لهم unmöglich، معناها impossible. قالوا لهم non، 2003، à partir de 2003. شوف اليوم l'équipe d'Allemagne وين. 2014 صح ال Coupe du monde. نعطيك حاجة اخرى اللي باش توقف لك مخك على cas نتاع فرجاني ساسي justement اللي صارت، parce que c'est un scandale اللي joueur يجي لهنا، مع كامل احتراماتي اللي نحبه برشا، وليد محلاه وتحفون، لكن هو n'est pas responsable de ça. en 2014 وقت ما كملش بيه فرجاني، فهمتكش. ما غادر الواحد. قالوا مصاب. لا لا، مش مصاب، تحداه كان مصاب. عيش خويا، مشى عنده un contrat signé dans un autre club، faut être honnête. donc اليوم اذا كان مصاب الوجه جاي، اذا كان ماكش 100% ما تجيش l'équipe nationale. donc l'équipe nationale اكبر من برشا ناس. نقول لك حاجة اخرى، en 2014 حكم عليهم يواكيم لوف، عملوا له prolongation pour 2018، و 2018 عملوا له prolongation 2022. اش قال لهم en 2014؟ aucun joueur ne va en Coupe du monde 2014 في البرازيل sans qu'il soit signataire dans un club، خاطر نحبوا يلعب concentration pour l'équipe nationale d'Allemagne. الوحيد اللي مشى c'était vraiment spécial، c'était كروس، tu le sais. ومن بعد كروس signé au ريال مدريد. معناها يوريك الحاجات. احنا اسمعني، احنا ما ثماش مشاكل، هذوما الفريق الوطني حتى حد ما يعيط لهم باش يصحوا راهو. فهمت. فما ما يلعبش يجي باش يجي. voilà، صح. هاربين بينا راهو. وقتها معلومات. والله خويا وسام، والله خويا سامي، خويا اسلام، راهو هاربين بينا غاديكا sur un programme adapté. اليوم انت باش تعطي équipe، هو خويا وسام هنا باش تعطيه équipe، responsable d'une équipe، on doit lui donner les moyens de sa politique. راهو احنا on a des joueurs extraordinaires في تونس، لكن au niveau de la formation c'est une catastrophe، لان اليوم l'éducateur اللي يلزمه يكون في الميدان ماهوش éducateur. شوف المشاكل في ال CSS، شوف المشاكل في l'Étoile، شوف المشاكل معناها مناش، شوف النادي الافريقي مناش، من la gestion نتاع ال patrimoine، parce que c'est un patrimoine. كل شيء غلط على طول الخط غلط. اليوم انتم قلتوا على deuxième mi-temps، انا je suis pas d'accord. اللي انا deuxième mi-temps par respect par rapport à l'équipe nationale، ils ont levé le pied، واخروا بالتالي يحبوا يلعبوا، يقول لك صعيب علينا وفك علينا. par respect انا نقول لك on ne doit pas juger sur les 20 premières minutes. معناها الجزيريه وخروا. par Bien sûr، par respect pour la Tunisie خويا. Par respect، parce que بالميديا après le match il a dit. ماتش تاع 5-6. عايش خويا، عايش خويا. اليوم quand tu n'as pas une stabilité au niveau de l'équipe، à tout moment كما قال وسام، حتى نخسروا 2 3. 3-0, c'est pas grave. Le plus important, c'est que tu représentes ton pays. انا صحابي كلهم جوارات، mais في ال terrain عندي تونس et tu représentes la Tunisie. اليوم الجوارات اللي تجي l'équipe nationale ونشوفوا au niveau de la manière، au niveau de la gestion، حنا بعد مجبري عمل كامل. تنجيو هو تاكيد كلامك. حكيت مع ملاعبي انا من الجزائر بال mi-temps، ما تعرف الملاعبيه في البنك قاعدين الفوق، قال لي باش نعطيكم اربعه، معناها ظاهر ماشي الاربعة score في ال mi-temps. فما في ال mi-temps. انا باش نقول له بارك الله فيك اللي ما عطيتوناش اربعه. حبيت نقول لك سي المنجي، تصوروا البارح مش match amical و match décisif نتاع واحد يمشي coupe du monde. تصور البارح معناها ما جاش match amical. صحيح.